هيك قاعدين هون؟ اخ يا ابن اختي. شو اخ؟ اتركها على الله. تركناها؟ اتركها، خليها خليها. قاعدين هون. طيب ايش بدنا نعمل؟ قاعدين هون في هالخيمة؟ في هالخيمة، وعندي عجوز معاها عملي بطارية ومعاها القلب، كل يوم بتموت موتي، كل يوم يعني. هلا من الشوب، من الشوب، وما بحسن يعني. عيشتي كثير صارت صعبة بعد ما اجت علي. بيتكم عجب. هاي ما عندي غير هذا بيتكم هون؟ لا هذا بيتي. هي كومة اللبن بيتي؟ هاي كومة اللبن. كومة الحجار؟ كومة الحجار قعدت فيها 6 شهور ورحنا جينا لقيناها كومة تراب. 6 شهور ونزحنا جينا لقيناها على الأرض. تعال نشوف شو عندك هون في الخيمة، شو عاملي يا رب. شو مين هوديك الحجات؟ هاي أمي وجارتنا. والله مرحبا يا عيني، ما كويسين هيك عاملي حبقات هسه. صوت اشو؟ هاي البنت. ايوه عم تخوروا كوسة؟ وين باذنجان، كل شيء تركنا، كل شيء وطلعنا لبيت. والله في الاجرة بتخوروه ولا لكم؟ لا انا اشتريت شنطة بدك تظبطيها. بدي اظبطها. والله؟ جايتنا شتوية. يعني هو هون بدك تقضي شتويتك صح؟ طلع شوف على تقضية هالشتوية اللي كيف بدي اقضيها من حالي. والله صحيح. صايرين يعني ايش بدي اقول لك؟ نشوف. كفي. كثير كثير وضعنا صعب كثير، قد ما قلت لك صعب. ايش ومو طالع بالايد شيء، ايش بدنا نعمل؟ جينات ليك؟ ايه. خليني اخذ كف؟ يا عمي كلنا حسابها. اشو زرعه هون؟ والله هو طلع لحاله. هو طلع لحاله هون؟ والله هو طلع لحاله، طلع على الجبسي ما شاء الله. وين الجبسي؟ اي حامي بشوف. ايوه الجبسي؟ ايه. سلام حبقات امورك تمام. بحب الخضار والله كلياتنا. شايف لو اني ما ازرع هيك خضار حتى بالمخيم يمكن كنت بموت. سلامتك. الله يسلمك. يعيش الشر ان شاء الله. ما عندك جار، ما عندك حدا؟ جيراننا هوديك هوديك ما في غيره. هذيك في غير ضيعة. ايه ايش بقى بدي. هون الشيخ مصطفى هذيك معرض حرمة. إيه لا لا هو الشيخ مصطفى، هو جيران حدي هودي ما اجوا. طيب خالتي ما دام ما عندك الفرق بينك بين المخيم وبين هوني واحد، المخيم ما أسهل عليك؟ يا خالتي ما بعرف، الوطن قتال أول شغلي، وتاني شغلي طلعوا أهل المخيم، وأنا كنت قاعدة لحالي بمخيم، يعني تخيل ما في عندي غير واحد من الضيعة بعيد هيك عنا شوي جيران، واللي كلهم غرب. ايه ما بقى أحسن تحمل. ما بقى تحسني. ما بقى، قمت ضبيت الخيمة وجيت قعدت. من هونيك حطيتي الخيمة هون في الشيخ؟ هاي خيمة وهونيك. الوطن قتال. والوطن قتال. اخ الوطن، هو هذا خلوه اخ يا الوطن، اخ خلوه يذبحونا واخ يا الوطن. نختل حولي مو هيك؟ يلا بسيطة، سؤال على السريع، سؤال على السريع. ايش بدك من الجيران؟ يلا بيجوا بيشتغلوا بيحصلون عندي. بيجوا بيشتغلوا بيأمنوين عندك ما؟ طيب كملي لي كملي لي هالجملة. بيقولوا الصبر اشو؟ مفتاح الفرج. خلصين، الصبر مفتاح الفرج، بدنا نصبر. من أين بدأت تجي طولة البال؟ من أين؟ قال له من برا، قال له أعوذ بالله. الله يجزيك الخير يا رب. توصي. سلامتكم، بس إذا بتقدر تساعدني.